والله. ما بدنا ما بدنا شيء، طلعنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. سوريا الديمقراطية. اهلا بكم اهلا بكم، والله يحييكم والله ينصركم، الله يخليكم، انتم اولادي. بس هويتي ولا؟ يسعد الله عليكم وخلاكم الله. هين ارتاحيتوا لما وصلتم لهين؟ اي والله ارتاحينا. وداعش الخونة يقولون انهم اسلام، هم كفار وليهم اسلام. الاسلام هم اسلام ويحجون الاسلام، بس هم كفار. نحن باركين يجيب القناص يحط حاله ويحط السبايا بالكون المقابيل القناص، بلكي القناص الثاني يضربون. وكل هو قناص داعشي يبرك برا الطلاقية ويحطهم بالبلكون مكشوفين النسوان، ثلاث نسوان بيحطهم بالمنطقة اللي رحنا فيها، بلكي القناص الكردي يضربهم تا يستمتع انه قتلهم. شلون هو جايبهم سبايا يزيديات. يزيديات؟ ازيديات. وينهم هلا؟ ما بنعرف. البناية البارحة، امبارحة امتى ضربت امبارحة؟ مكان مدارس بيجيبهم يحطهم بالبلكون حتى اطفالا والله، ويجي يقنص والله. كل ما يتجي رصاصة على البلكون بيفشوا الصبايا وما يقدروا يفوتوا لجوا، يمنعون من الدخل ليحتموا، يحطهم بالبلكون ويريد القناص انه بلكي يقنصهم هن تيستمتع انه ما بعرف شو قصتهم، ما بعرف، وكانه متعطشين يشوفوا دم قدامهم، يا مجانين يا شو قصتهم. يعني الانسان اذا يشوف قط قدامه مجروح يجوز يداويه، هدول بدهم يذبحوا البشر يشقفون تشقيق.